يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها جميعا. يقول الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. قال علماء العربية: إنما أداة حصر في اللغة العربية، والمعنى يكون الأخوة الحقيقية هي الأخوة الإيمانية، أما الأخوة التي تبتني على مصالح بحتة فإنها تضمحل وتتلاشى يوما ما، لكن الأخوة الحقيقية التي تنفعك في الدنيا والآخرة وتبقى في الآخرة هي الأخوة الإيمانية. فلذا قال الله عز وجل: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الزملاء، الرفقاء، الأصدقاء يومئذ، يوم ذاك، يوم القيامة، بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. استثنى الله سبحانه وتعالى الذين كانت إخوتهم مبنية على التقوى وعلى الإيمان. ومما يدل على أهمية الأخوة الإسلامية أن النبي صلى الله عليه وسلم قام بعمل المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار في دار أنس بن مالك، وكانوا 90 رجلا، نصفهم من المهاجرين ونصفهم من الأنصار. آخى بينهم على المواساة ويتوارثون بعد الموت دون ذوي الأرحام إلى حين وقعة بدر. فلما أنزل الله عز وجل: وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض، رد التوارث دون عقد الأخوة. ومعنى هذا اللقاء أن تذوب عصبيات الجاهلية فلا حمية إلا للإسلام، وأن تسقط فوارق النسب واللون والوطن، فلا يتقدم أحد أو يتأخر إلا بمروءته وتقواه. وقد جعل الرسول صلى الله عليه وسلم هذه الأخوة عقدا نافذا لا لفظا فارغا، وعملا يرتبط بالدماء والأموال، لا تحية تثرثر بها الألسنة ولا يقوم لها أي أثر. بمثل هذه الأخوة الإسلامية استطاع النبي صلى الله عليه وسلم أن يبني في المدينة مجتمعا جديدا أروع وأشرف مجتمع عرفه التاريخ، وأن يجد له حلا تتنفس له الإنسانية السعداء بعد أن كانت تعبت في غياهب الزمان ودياجير الظلمات. فالآن ماذا تمخض عن هذه الأخوة الإسلامية؟ تمخض عن هذه الأخوة الإسلامية حقوق كثيرة، لكن نختصرها بإذن الله تعالى على 2 منهما، أولاهما الحب في الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه، والحديث روى البخاري في صحيحه:
بسنده من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه، كما يكره أن يقذف في النار. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، من هذه 7: ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. دخول الجنة مربوط بالإيمان. عندما نادى أصحاب النار لأصحاب الجنة وقالوا: أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، قالوا: إن الله حرمهما على الكافرين. لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله سبحانه وتعالى يوم القيامة، والحديث قدسي: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. وفي حديث آخر: المتحابون يوم القيامة لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء. ثاني هذه الحقوق الإيثار. يقول الله سبحانه وتعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إني مجهود، أصابتني جهد ومشقة، إني مجهود. فأرسل النبي إلى بعض نسائه فقالت: لا والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. ثم أرسل إلى أخرى فقالت: لا والذي بعثك ما عندي إلا ماء. حتى قلنا كلهن: لا والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. وهنا درس مهم. نبينا محمد عليه الصلاة والسلام في أبياته لا يوجد ما يسد الرمق. رمق رجل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يضيف هذه الليلة؟ فقال رجل من الأنصار: أنا يا رسول الله. فانطلق به إلى رحله إلى بيته ومنزله، فقال لامرأته: أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي رواية قال لامرأته: هل عندك شيء؟ قالت: لا إلا قوت صبياني. قال: فعلليهم بشيء، وإذا أرادوا العشاء فنوميهم، وإذا دخل ضيفنا فاطفئ السراج وأريه أنا نأكل. فقعدوا وأكل الضيف وباتا طاويين. فلما أصبح غدا على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. يقول
الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى، وهو يعلق على هذا الحديث، وهذا الحديث من أحاديث الصفات. يعني لقد عجب الله، صفة من صفات الله عز وجل تليق بجلاله. ويقول الشيخ عبد الرشيد الشيخ علي صوفي وهو يعلق على هذا الحديث: هذا الخبر لم ينشر في وسائل الإعلام، لا في الراديو ولا في الجرائد ولا في التلفاز، ولكن العلام علام الغيوب اطلع وأوحى إلى نبيه: لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. وأشد من ذلك، إيثار أشد من ذلك، آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين عبد الرحمن بن عوف وسعد بن الربيع. سعد بن الربيع من الأنصار، وهذا عبد الرحمن بن العوف من المهاجرين قرش. فيقول سعد بن الربيع: أنا أكثر الأنصار مال، إني أكثر الأنصار مالا ولي امرأتان، فانظر أعجبهما إليك أطلقها. الدنيا رحبت الدنيا كلها بهذا المشهد العجيب. رجل يقول لآخر: لي امرأتان أطلق واحدا منهما لأجلك. وتفهمون طبيعة الرجال عندهم حساسية من جهة النساء، حتى إذا طلقت امرأتك فما تحب أن تتزوج آخر، صح ولا لا؟ طبيعة الرجال. لكن هذا السحابي ماذا يقول؟ لي امرأتان. عجيب. فانظر أعجبهما إليك فسمها لي أطلقها، فإذا انقضت عدتها فتزوجها. ما شاء الله، هؤلاء صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، تلامذته. فلا بد أيها الإخوة الأفاضل أن تكون الأخوة بيننا أخوة حقيقية، وأن نتأسى بهؤلاء الصحابة الكرام الذين رضي الله عنهم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.